قلاي هذا ماهوش كومبريسور، هذا هو موتور تاع تراكتور اسيدي، راه كل ليله هكا. كل ليله هكذا هبلني. سمعي اش هضر عيسى؟ لا وراك راي. وين راني رايح؟ قلت لك اش هضر عيسى؟ هاي الوحده غير بعد. لو كيحبس مش خير. لا هاك داير له قفله. والله الا حبس. بعد 3 دقائق يديماري. هيا راه تلعب سليمك داير له كرونومتر ولا واش؟ ما نلعب نتخاطروا. شحال؟ 300 300,000. 300,000. قلت لي 3 دقائق. 3 دقائق. عندك الصرف؟ ما عنديش. 500. راني درت الكرونومتر يحسب. ابداي. علاش راكم قاعدين قدام راسك؟ ما كاين ياك ما حبيتوش تقولوا لي. بن عمي كي ترى ماشي يا بنتي، راه فال. ها صبري. هو انا دخلت قال لي تجاني دروك يحبس مش خير. هاو حبس. هذول قال لي 3 دقائق عاود ديماري. راني لونسيت له الكرونومتر تخاطرنا وانا نستناو. تمام دخلي معنا 300 برك. انا ما نقمرش. سامي عاود يشخر. ما شكيتش فاتوا 3 دقائق. مازال ما خلاصو. صح بصح بزاف 300,000. خمسة 4 3 2. بن عمي لا غير عاود نهض. بصح كيفاش راك تقدر ترقد في هذا الحس؟ انا اللي ما فهمتهاش كيف رانا محملين القلال فوق راسو مازالو راقد. اسمعي نوضح. تيجاني يوميت هذا تيجاني. شو السيستم تاعو هذا؟ بحال كي البراد. ايوا شكون مسبراد لا تاي؟ يا لطيف والله يا خويا تيجاني غير انت نمرو. بسم الله الرحمن الرحيم. اش راكم ديروا هنا؟ ايوا واحد ما يرقد معاكم السلامه والعافيه. والله غير صح تهدر عرقد.